الا كنتي في اكدال وبغيتي تاكل الحوت وبغيتي تقدى الحوت مزيان رفيع وطري، كاين في بلاصة وحده، اجي معايا، وزوين وفي المتناول. ودابا انا نوريكم شنو الحوت. يلا حوت. هذا خويا، هذا بدريس، احسن مضاي في العالم، اللي عنده شي موس يجي مضي عنده. هذا خويا روني. خوتنا. خوتنا هنايا. مرحبا. ورينا خاي روني. كما تتشوفوا معنا الان خيرات ربي كاينه موجوده. ها الحوت تبارك الله عليه، شوفوا العام يا سيدي. هذا الشرغو، ها هو الشرغو حر. هذا الدرعي او لولو. لولو موشطي. لولو موشطي حر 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 حر. هذا البارجو، ها هو تبارك الله عليه. السان بيير الخوت، العشاق ديال السان بيير، اللي تيحب السان بيير، مول الخاتم. مول الوشمه. والشمه، ها هو مول الخاتم. هذا القرب، ها هو عباد الله، شوفوا على قربه تبارك الله، شوفوا على قربه عباد الله، على قربه على قربه على قربه. هذاك الشرغو هذا. هذا الشرغو. الشرغو. هذا القرب. هذه سرقانه، الاكل الحوت الجميل جدا. هذا الباجو royal. هذا البارجو royal. خي صلاح معنا، خي صلاح. مرحبا. احد بائعي السمك في المركز او السوق البلدي ديال قيس. اش كتبيع؟ هذا السلامون. ال saumon، السلامون. الناس ما تعرفوش بالسلامون، تعرفوا غير بال saumon. المغاربة قول لهم ال saumon، ما السلامون ما يعرفوش. ها هو هذا ال saumon او السلامون، ها هو ها هو ها هو. شوفوا تبارك الله تبارك الله. وعنده حتى الشطون وعنده السردين، تبارك الله تبارك الله تبارك الله. كذلك خويا هشام تا هو تيبيع الحوت، تا هو من عمالقة البائعين السمك. ها هو هشام، هضر مع المتتبعين ديالي. خويا هشام، هشام هشام ما تيبغيش يبين وجهه، قال لك ما تيبغيش يبان في التيك توك وداك الشيء، ماشي مشكل، بان غير القرفاده ديالو. وكاين كذلك واحد اللبان خطير جدا، ها هو تيبيع احسن رايب، احسن لبن، احسن سايكوك، احسن ما كاين. اجوا لعندو، راه داخل السوق البلدي لقيس اللي انا متواجد فيه حاليا. دائما اسمح لي بودريس، دائما مع الجولة معايا خاي مصطفى، عندنا باش نشرب الرايب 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 الرايب. حفيظ الجزار انوار تا هو راه في قيس، تا هو خاي انوار تا هو تنرحبوا به وكنبغيو له الخير ان شاء الله. بغينا بحال داك الشيء ديال ديك النهار اليوم غتجيب لنا نهار السبت ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله غتلاقي هادشي. وفي داخل هذا السوق كاين واحد الجزار ما نقول لكمش هو اللي انا دابا عنده، شوفوا واش عنده. ديما الراجا، وسط العاصمة ديما الراجا، تحياتي. وفي داخل السوق ضروري غتلقاو واحد السيد هذا اللي هو مكلف. شكون من الجمهور ديالي؟ الجمهور ديالك تهلاو فيه، يديروا ليه j'aime بزاف لانه يستحقها. شنو الموتور كيدير؟